الغول. الغول ما مجرد خرافة في القصص القديمة، بل هو نوع من الجن يسكن الأماكن المقفرة والبعيدة عن البشر. يملك قدرة شيطانية على التشكل. يتشكل بأشكال منفرة أو أحيانا يظهر للمسافر في الليل على هيئة نار أو شخص يطلب الفزعة عشان يغويه ويضيعه في الصحراء لين يهلك من العطش والخوف. رعب العرب زمان من الغيلان كان حقيقي، لكن النبي عليه الصلاة والسلام عطانا السلاح الفتاك ضدهم وقال: إذا تغولت الغيلان فبادروا بالأذان، لأن رفع الأذان يحرق تشكلاتهم ويكسر سحرهم فوراً. العمار. تخيل إنك جالس في غرفتك لحالك، لكن في الحقيقة أنت مو لحالك. العمار هم الجن اللي يسكنون معانا في بيوتنا، في الزوايا، في السقوف، أو حتى في الغرف المهجورة. الغالبية العظمى منهم مسالمين، ما يبون مشاكل، ومحترمين الخصوصية طول ما أهل البيت يذكرون الله. لكن الدراما تبدأ متى؟ لما يتشكلون على هيئة حيوانات، وتحديداً الثعابين. عشان كذا النبي عليه الصلاة والسلام حذرنا تحذير شديد من قتل ثعابين البيوت مباشرة، وأمرنا ننذرهم 3 أيام أولاً، لأنها الثعبان ممكن يكون من عمار البيت، ولو قتلته بدون إنذار ممكن قبيلته تنتقم منك وتدمر حياتك. الشيطان. هنا ندخل في الجانب المظلم. أي جني يقرر يتمرد، يترك طريق الحق ويكرس حياته للشر والأذى، يتحول فوراً لشيطان. الشياطين هم جنود إبليس، مهمتهم الوحيدة هي تدميرك. ما عندهم القوة البدنية أنهم يمسكون يدك ويجبرونك على المعصية، لكن قوتهم الحقيقية والمرعبة تكمن في الوسوسة. يلعبون في عقلك، يستغلون لحظات حزنك وضعفك، يزينون لك الحرام لين تشوفه حلال. الشيطان يداوم عليك من تفتح عينك الصبح لين تنام، حرب نفسية ما تنتهي. المارد. إذا كان الشيطان هو المفكر، فالمارد هو العضلات. المارد هو جني وصل لمرحلة من العتو والغطرسة والكبرياء، يملك قوة بدنية ونفوذ مرعب في عالم الجن. هؤلاء هم عمالقة العالم السفلي، اللي يقدرون ينقلون أطنان من الحجارة ويبنون قصور ضخمة في لمح البصر. وهؤلاء هم اللي سخرهم الله لسيدنا سليمان عليه السلام في البناء والغوص. المارد متمرد بطبعه، يكره الخضوع وصعب جدا السيطرة عليه، واسمه في لغتنا العربية صار رمز للقوة الغاشمة اللي ما تعرف الرحمة. العفريت. هذا هو الزعيم الأقوى، الأدهى، والأكثر رعبا في عالم الجن. العفريت يجمع بين القوة الجبارة للمارد والذكاء والمكر الخارق. عشان تستوعب قدرتهم، في قصة نبي الله سليمان، العفريت هو اللي وقف بكل ثقة وقال لسليمان: أنا أجيب لك عرش بلقيس ملكة سبأ من اليمن لفلسطين قبل ما تقوم من كرسيك. تخيل السرعة والقدرة على التلاعب بالمادة. العفاريت هم قادة الجيوش في العالم السفلي، وهيبتهم ترعب حتى الجن العاديين. السعلاه. إذا كان الغول يخوف، فالسعلاه تمكر، هي النسخة الأنثوية والأكثر خبثاً، تسكن الغابات والوديان المظلمة. السعلاه محترفة في الاستدراج، تتشكل غالباً على هيئة امرأة فاتنة الجمال، أو شخص يبكي ويطلب المساعدة في مكان مقطوع. تلعب على العاطفة البشرية، تسحب الضحية بعيد عن الناس، وبعدين تظهر على حقيقتها المرعبة وتفتك فيه. هي كائن يعشق العزلة، وتفضل ممارسة جرائمها بهدوء وبعيد عن عيون قبائل الجن. الهاتف. تخيل تمشي في مكان خالي تماماً، وفجأة تسمع صوت ينادي باسمك بوضوح. تلتفت وما في أحد. هذا هو الهاتف، جني لا يرى، وسيلته الوحيدة لضرب أعصابك هي الصوت. أحياناً يكون صوته مرعب عشان يزرع الرعب في قلبك، وأحياناً يعطي نصيحة أو إنذار. في التاريخ الإسلامي والسيرة، الهواتف كان لها دور كبير. كانت تسمع أصواتهم من الجبال أو من الأصنام قبل الإسلام، تبشر ببعثة النبي محمد عليه الصلاة والسلام. قوتهم في التلاعب النفسي بالسامع لا يستهان فيها. الرائي. هذا هو جهاز الاستخبارات في عالم الجن. الرائي ما يحب المواجهات ولا يخوف الناس، مهمته إنه يراقب، يسمع وينقل الأخبار. يتميز بقدرة خرافية على التخفي وسرعة التنقل. السحرة والمشعوذين يعتمدون عليهم بشكل كلي. لما تروح لساحر ويقول لك اسم أمك وتفاصيل دقيقة من ماضيك ويصدمك، هو ما يعلم الغيب، هو ببساطة يستخدم الرائي اللي كان يراقبك أو يتواصل مع قرينك ليجمع هذه المعلومات. الجن الطيار. فرقة المظلات الجوية.
جن طبيعتهم هوائية، ما يمشون على الأرض بل يطيرون بسرعات تتجاوز البرق. يتميزون بالخفة اللامتناهية، وغالباً يسكنون القمم العالية ومجاري الرياح. في عالم الرقية الشرعية، الجن الطيار هو كابوس الرقاة، لأنه صعب جداً تمسكه. بمجرد ما يبدأ الراقي يقرأ القرآن يهرب ويطير ويختفي في الفضاء، ويرجع بعد ما ينتهي الراقي، مراوغ، سريع، وتأثيره مفاجئ. القرين، العدو اللي ينام معاك في نفس السرير. القرين هو شيطان موكل فيك من اللحظة اللي تنولد فيها لين تنجل في قبرك، ما يفارقك ثانية واحدة. يعرف عنك اللي ما تعرفه أمك، يعرف متى تضعف، وش اللي يغريك وأسرارك الدفينة. مهمته الوحيدة إنه يحرفك عن طريق الجنة. المصيبة أن القرين لا يموت بموتك، تنتهي مهمته معاك، لكنه يستمر كجزء من العالم الخفي، وهو اللي يظهر أحياناً في جلسات تحضير الأرواح ليقلد صوت الميت ويخدع الأحياء، لأنه يملك النسخة الكاملة من ذاكرتك وحياتك. الجن الغواص، سكان الظلام الدامس تحت المحيطات. هؤلاء يمتلكون أجساد تتحمل الضغط الخرافي في قيعان البحار. في زمن النبي سليمان كان يسخرهم يغوصون لأعماق ما يوصل لها بشر عشان يستخرجون اللؤلؤ والكنوز المرجانية. يفضلون العزلة التامة ولا يحتكون بالبشر أبداً. قصص البحار القديمة عن وحوش البحر وأصوات الأعماق غالباً ما تكون مرتبطة بهذه القبائل القوية اللي تعيش في عالم مائي موازي لعالمنا. التابعة، الكابوس اللي يدمر حياة عوائل كاملة. التابعة غالباً تكون أنثى من الجن، وإذا لزقت في إنسان وخصوصاً النساء تحيل حياته لجحيم. ما تخوفك بشكل مباشر، لكنها تدمر حياتك من الداخل، تعطل الزواج، تسقط الأجنة، تسبب عقم طبي غير مبرر، وتجلب اكتئاب أسود وخمول ما له تفسير. هي كائن طفيلي يتغذى على حزن الضحية ودمار بيتها، وتأثيرها تراكمي يخلي الإنسان يذبل يوم بعد يوم وهو ما يدري إن فيه تابعة تخنق حياته في الخفاء. وأخيراً، عالم الجن حقيقي، والقرآن أثبته، والنبي صلى الله عليه وسلم حذرنا منه. لكن الله ما تركنا بدون سلاح. سلاحك الذكر، سلاحك الصلاة، سلاحك البسملة قبل كل شيء. أذكار الصباح والمساء عشان تبني حولك درع حصين. الغول يهرب من الأذان، والشيطان يضعف من الاستغفار، والتابعة تنكسر بالرقية، والقرين يخضع لمن أخلص لربه. ما تخاف من عالمهم، لكن لا تستهين فيه، وتذكر دايما إن كيد الشيطان كان ضعيفة. اللي معه الله ما يقدر عليه أحد. إلى هنا وصلنا لنهاية مقطعنا. إذا استفدت وعجبك المحتوى لا تحرمنا من اللايك والاشتراك، وشارك المقطع مع الأهل والأصدقاء عشان تحصنهم معاك. نشوفكم على خير في المقاطع الجاية. في أمان الله.